يا بنت، الشاعر خلف بن هذال. يا بنتي اللي تطوي الثوب الأرداف، شطار حوار بدرب بكر يميحه، شطار حوار بدرب بكر يميحه، في مرتع عشبه تغريب تغرياف، وما هجن ما شملوها منيحة، وما هجن ما شملوها منيحة، والعنق عنق مذير عقب ما شاف، بواردي لاقف الا بفضيحه، بواردي لاقف الا بفضيحه، والعين عين موحش راس مشراف، يملا عيونه بالفجوج الفسيحه، يملا عيونه بالفجوج الفسيحه. يا بنت ما نرضى المهونه والاضعاف، لنا على روس المشاريف صيحة، لنا على روس المشاريف صيحة، لا تنشدين عن المنازل والاسلاف، يوم اذكر الماضي تهيج القريحه، يوم اذكر الماضي تهيج القريحه، فينا صفات الطيب يا بنت واوصاف، ما تنطبق في غيرنا يا مليحة، ما تنطبق في غيرنا يا مليحة، ادخلنا يرقد ورا الوجه ما خاف، يا من وتحماه السلوم الصريحة، يا من وتحماه السلوم الصريحة، نسم عصاه لو يبا حج والطاف، تحت الحمامة واحد يستبيحه، تحت الحمامة واحد يستبيحه، ونفوسنا دايم عفيفات ونضاف، وابدانا من كل علة صحيحة، وابدانا من كل علة صحيحة، صحين صافين المشارب واشراف، ما ناكل المتردية والنطيحة، ما ناكل المتردية والنطيحة، صلبين في وقت الشدايد وعراف، من المشورة واختيار النصيحة، من المشورة واختيار النصيحة، وزارة الهجة لنا وسط واطراف، وجه الحريب نقنعه بالفضيحة، وجه الحريب نقنعه بالفضيحة، وكرام لو يلحق بنا نقص وخلاف، نملى الصحن ولا حباب الذبيحة، نملى الصحن ولا حباب الذبيحة، يوم السنين الماضية حين وعجاف، ينقر لنا من هبة الريح ريحة، ينقر لنا من هبة الريح ريحة، والعيشة اللي تدبل الكبد تنعاف، النفس عما تكرهه مستريحة، النفس عما تكرهه مستريحة، دنيا تموج لا رسمنا لها أهداف، يا ما تحتها من فعول قبيحة، يا ما تحتها من فعول قبيحة، تجهز الغازي وتسرع بالانكاف، ولا تنكب الا بالفلس والقميحة، ولا تنكب الا بالفلس والقميحة، ولا تنكب الا بالفلس والقميحة.